السلام عليكم. كيبدا الانمي ديالنا مع لوفي وكوبي في غدا الجزيرة ديال اللي محبوس فيها زورو. منين وصلوا الجزيرة اللي محبوس فيها زورو، دازو من واحد السوق باش يوصلوا للقاعدة البحرية. من دازو من داك السوق، لوفي جاه الجوع، مشى ياكل بوعويد. يمشي ياكل بوعويد، خلص 10 ريال. قال خصنا نمشيو على زورو. كلشي سمع زورو، كلشي بعد منه. كوبي قال له: راك يخافوا من زورو، ما تبقاش تعاود سميت زورو. قال له: اما مورغان واحد الشخص ناضي. قال له: مورغان. سمع مورغان، كلشي بعد منه، كلشي كيخاف من مورغان. لوفي بدا يضحك عليهم، قال له: انا فهمت علاش خافوا من زورو، لكن ما فهمتش علاش خافوا من مورغان. مورغان شخص طيب. قال له: اه. بقاو غادي نوصلوا للباب الكبير ديال القاعدة البحرية. لوفي بقى كيطول فيه، طلع فوقه، بقى تيقلب كيبرقق، لقى زورو. زورو قال لهم: سيروا بحالكم، راه يجيو ليكم. زورو بقى تماك واقف. لوفي قال له: واش هذا هو زورو اللي كتقول لي عليه؟ قال له: اه، ما تعاودش تقول هكاك، راه يقتلك. قال له: ها. بقاو كيطلعوا، طلعت عندهم واحد البرهوشه بالسلوم، هبطت عند زورو بقنبه. ملي هبطت تجري عندهم، عرف شنو باغا منه؟ واش فلوس؟ عطاتو الروز، قالت له: هاكا كل عافاك. قال لها: لا. قال لها: يجيو لك. جا عند داك كليميني، قال بوشعيرات مصبغن، قال له: سيري بحالك ولا نضربك. ضرب، كان يضربها، ولكن هز الروز بغى ياكلو، لكن ما عجبوش، قال لها: راه مالح. بدا يشتف عليه برجليه، ولكن البرهوشه ناضت تبكي. هذاك كيليميني بوشعيرات بقى تيضحك عليها. لوفي وكوبي بقى فيهم الحال. قال له بوشعيرات، قال اللي معاه: جري على لوحة على برا. من لاحها لوفي شدها في الدقيقة 90، طاح هو وياها الارض معنقة. قال لها: واش بخير؟ قالت له: اه. هذاك كيليميني بدا يطنز على زورو، كيقول يضحك عليه، ولكن زورو سكات له، ما عنده ما يقول له، ناقش مربوط. لوفي جا عند زورو، قال له: واش انت بصح ما قادش تفك؟ قال له: علاش؟ واش ما قادش؟ قال له: ارى لي داك الروز طايح. عطاه الروز، قال له: راه ولا كله رمله ولا رمله. قال له: عطيني. في الاخر كلاه زورو، قال راه زوين واخا هكاك. قال له لوفي: اه. وبقاو كيطلعوا بعضياتهم. في الاخر مشى عاود ليه لوفي داكشي، قال له عجبو الروز، فرحات، ولكن قال له راه مظلوم. واحد النهار عاودت لهم، واحد النهار قالت لهم راه داك الكلمة صيفط لنا الكلاب ديالو، مشاو كيهجموا علينا، دخلوا المطعم ديالنا، كياكلوا الماكلة ديالنا، ولكن انا شديت الطابة، بغيت ندافع على راسي، ضربت كلب مولاه كيليميني كيغوت عليا، بقى يغوت عليا. كلب كان يهجم عليا، ولكن زورو دافع عليا في دقيقة 90. زورو قال لي كيليميني قال زورو: علاش كتدافع على الناس؟ ياك انت معانا؟ شد السيف ديالو، كان باغي يصفيها له، ولكن قالوا له: صفيتيها لي كلشي يتعدموا، باش ما يتعدموش خصك تتعدم، خصك تبقى 20 30 يوم محبوس في الاخر. قال له: واخا. ولا السيف زورو. منين لاح السيف زورو، جا داك كيليميني المطعم ديال خونا. كانت تما واحد البنت، هذيك مولات الشعر الليموني، كانت جالسة تما كتشرب قهوه. لوفي جا دخل تمايا داك القهوه، شاف داك بوشعيرات كيليميني، طل فيه واحد الطله، كان يهجم عليه، ولكن جرى واحد الجريه، ضربوا واحد كم ضربوا الكماره بونيه، لصقوا مع الحيط، طاح KO، ناض تيبكي كيقول راه نقولها لبابا. قالوا: قولها له، كنتي راجل، ما مساقش قولها لبوك ولا لمك. ناض يبكي، قال راه نقولها له. وكان كوبي شادو من دراعي باش ما يزيدش يضربو، ولكن مشى قال له: صافي، قررت انضم ليا زورو. دابا نشوفو مورغان قائد البحرية، قال له: مال الفلوس ناقصة؟ قال لي: حقاش الرئيس الكبير ما عطاناش فلوس. برا دخل عليهم تمايا كيليميني، قال له: راه ضربوني. زورو كان تيتفكر الماضي ديالو مع صاحبته، كانوا كيدابزو الصغار باش يدربوا على السيوف. فيقوا لوفي من القلبة، قال له: فيق فيق، راه تنضم الطاقم ديالي، قررت دابا تنضم. زورو ما بغاش ينضم الطاقم هي معاه، ولكن لوفي يصر على انضمام زورو. عليها لوفي قال: راه غنجيب لك السيوف وخصك تنضم للطاقم ديالي ضروري. قال له: لا، سير من الجهة الاخرى. مشى لوفي الجهة الاخرى، ولكن زورو تصدم حقاش مطاط. مورغان كان تيطلع ال drapeau ديالو مع خوتنا المارين. ملي كنت تطلعوا، داك كيليميني كيقول: خصك تاخذ لي حقي بابا. قال له: علاش ما خديتيش راسك؟ قالوا بو علاش ما خديتش راسك؟ ضربو حقاش ما عندوش الصحه. مورغان كان يقتلو، كان صفيها له، ولكن الدري خاف، قال له: راه ضربني واحد البنت. قال: سير قتلها، سير حتى يقتلها دابا. قال له: لا، ما نقدرش نقتلها. ولكن هبط معاه بداك السيف، طيحو الراس KO وقتلو، الدم كيسيل تيطوش. مورغان قال لهم اللي ما سمعش لي هضرتي مرة اخرى نصفيها لك كما درت لهذا. قال له aye aye captain. من ورا بقاو كيطلعوا ال drapeau ديالهم بالحبوله، ال drapeau ديال خونا مورغان. لوفي تما كان دايز، كان يدخل من الباب ولكن دار مناقص وهذا غلط في الحبل زلقه. هذا لوفي تلاح عليهم تماك بيديه، ولكن مورغان كان يضرب واحد واحد ولكن زقلو، ولكن لوفي شد في الحبل كان طيح drapeau ديالهم. كلشي تصدم حقاش مورغان خرجت له عينيه من بلاصتو بالغدايد حقاش طيحها. قالوا سير تبعوه، قالوا aye aye captain. قالوا هذا هو اللي ضربني يا بابا. كيريميني خاف منه حقاش قاسو في يدي، قال له اجي معايا تايا. بقى غادي هو وياه، قال له اجي وريني السيوف ديال زورو، زيد زيد زيد. الدراري كيبكي، قالوا سيروا تبعوه دابا. بقاو تابعينه، ولكن في الحلبة ديال الاعدام شافوا واحد الدري داخل، قال لهم اجي نهبطو عندو. هاد مولات الشعر الليموني بغات تسلت، ما عرف باغا تاخد شي حاجة. هاد كيليميني هو ولوفي قال له فين هو السيوفة؟ قال له راه ما بقى كيبكي ما عرف، قال له راه ما من الجهة الاخرى. ملي كانوا جايين دايرين تلقاو المارين، لقى لهم هو كيليميني، وكيليميني بدا يتفركل. كوبي وزورو كانوا تما، كوبي كيحلوا العقدات ديال الضربة اللي فيه ولكن ديال فين معقود. زورو قال له بصح لوفي جي عاوني. تلقى لهم مارين. لوفي جا البيت ديال داك كيليميني، قالوا واش هادو هما السيوف ديال زورو؟ صافي لاحو هزهم. كيليميني كوبي ناض يبكي. هاد مورغان بغا يدابز معاهم، كان يتيري فيهم شي قرطاسة، و زورو بدا يتفكر الماضي. لوفي كان يتلاح عليهم من تمايا، من تلاح بالسيوفة ديال زورو عينيه خرجوا من بلاصتهم. مورغان تصدم حقاش لوفي طاق هذاك قرطاسات وكان يزقل عين ديال مورغان على شوية، كان يطير له ودنه. لوفي كيضحك، كلشي كيبكي الا لوفي كيضحك. قال لهم عندكم تنساو ما ديروا like و subscribe. نتلاقاو في الفيديو الجاي، عندك ديروا like و subscribe.